شلون؟ اللي نجسوها داعش. طبعا النجسوها يعلمونه، جو يعلمون اهل الموصل على الدين والاخلاق. اهل الموصل هم اهل الدين، وهم اهل الاخلاق، وهم اهل الحمية، وهم اهل الغيرة. بهذه المناسبة شو تقول القوات الامنية اللي خلصوكم؟ اولا اقول القوات الامنية مو بس نشكرهم، يعني التضحيات اللي سووها الجيش العراقي، الشرطة الاتحادية، الحشد الشعبي المقدس اللي دزوا ولدهم من الجنوب حتى يحررونا. احنا الشباب حتى نجي هنا نفرح ونتونس، وهم يروحون شهداء فداء للموصل ولاهل الموصل. يعني انت فرحان؟ أنا فرحان كلش وحزين كلش، حزين لأن عندنا شهداء هواي على مود هاي اللعبة اللي صارت مال الدواعش القذرة. زين، واحد، اثنين، الحشد الشعبي والقوات الأمنية كلها، الجيش العراقي كلهم على الراس، على الراس. الله يرحم شهدائهم، الله يرحم شهدائهم ويرحم شهدائنا الأبرياء من أهل الموصل، أهلنا الموصل الأبرياء فقط، الأبرياء فقط. يعني اليوم منصة الاحتفال رجعت كالعادة، الاحتفالات بيها قبل 3 سنوات بزمن الدواعش الخوارج الانذال كانوا هنا. انا كنت قاعد دائما هنا بالمنصه ونسمع هيثم يوسف وفيروز من الصبح، كانت منا من هاي هناك كانت الجامعة والجامعات البقية. وقت الدواعش كل شيء انطفى. هسه رجع، راح ترجع فيروز من الصبح، ويرجع ناظم الغزالي بالليل هنا بالمنصه، ويرجع هيثم يوسف العصريات. ورحم الله والديكم، ورحم الله والدين القوات الامنية، ورحم الله والديهم. نشكر طبعا الموصليه لان هي كانت ايد بايد معانا، ودائما هي السباقه بالحدث، سباقه بكل شيء، يعني نشكرهم كل الموصليه والله كسرت خشوم الدواعش. اجوا اخذوا الدشات الصبح من بيوتنا، اجوا اخذوا الدشات الصبح من بيوتنا، العصر نسمنا الدشات، كسرت خشوم. هذا احد مقاتلين. دقيقة. من الاجهزة الامنية. اوقف، خل احكي. الدواعش اخذوا الموصل غدر، اجوا اخوتي من الجنوب ومن الشمال ومن الوسط اخذوها بكسر خشوم الدواعش. هذا كل اقدر اقوله. السلام عليكم. شنو شعورك بهذه الانتصارات وسع انت تشوف يعني اهل الموصل كلها حواليكم انتم وفايق فرحه اللي ما تنوصف؟ يعني شعور ما تنوصف، وشعور اي واحد عراقي شريف يحب بلده، الحمد لله والشكر على كل حال. طبعا 100% مرتاحين بوجود القوات الامنية، احنا مرتاحين الحمد لله. اشوف الشراف على علم. اي والله اليوم النصر عندي، الموصل تحرر، تسوى عندي مال الدنيا كله من هذول الحثالة الجردان. زين، شو تقول من القوات الامنية؟ دمرونا. شو تقول من القوات الامنية بجميع الصنوف يعني من على راسي، من صغيرة للكبيره، من صغيرة على كبيرة. الاتحادية. قربانهم اصير، اروح لهم فدوه، وولادي كلهم فدوه لهم. انت من يا منطقة؟ اني من منطقة باب يونس. يعني من الساحل الايسر. ايه. وهسه الساعة تحرر الساحل. الحمد لله كلها بالكامل تحررت، الحمد لله، الله نجانا منهم. الحمد لله اعظم يوم اليوم. زين، شو تقول من والله لغيت العمرة الخاطر التحرير. لغيت العمرة يا؟ ايه والله، قلت ما اروح على العمرة، اخلي اشوف التحرير بعيني. حجي نقول لكم الف مبروك بهذه الانتصارات ان شاء الله. الحمد لله، الله يبارك بيكم ان شاء الله. ان شاء الله بالكامل. الله يبارك بيكم ويحفظكم ان شاء الله، ويخلينا مثل ما يقول هذا البلد معمور يكون دائما يا ربي. الهي اللهم كل من يريد يغثنا ويطلعنا من بلدنا يهجم بيوته ان شاء الله، لا يشوف الخير ان شاء الله. هجرونا وضيعوا اولادنا، تغربوا كلتهم ان شاء الله، بس احنا كنا فداء لهذا الوطن. لهم الاهالي الشهداء اللي قدموها يعني للاهل الموصل. نشكرهم وبارك الله بهم ان شاء الله، جنات النعيم هم ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله الله ينصرهم.